اخواتي واصدقائي واحبائي ومتابعيني في كل مكان، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اول حاجه هقول لكم كل سنه وانتم طيبين بمناسبه الشهر الكريم، يا رب يجعله شهر خير وبركه علينا وعليكم. النهارده ان شاء الله هوريكم احنا زينا العماره بتاعتنا ازاي وعملنا الشقه بتاعتنا ازاي. يلا بينا نشوف الفيديو بتاعنا ونكمله، يلا بينا. طبعا انا حبيت ان انا اجيب لكم اليوم من اوله. طبعا كان لسه اليوم في اوله كده وما عملناش اي حاجه خالص في الدور ولا في الشقه ولا في اي حاجه. كان لسه الرسام بيرسم. الرسام دوت حد معرفه، بس شخصيه محترمه جدا. بصراحه رسم لنا الرسمات طلعت بالظبط زي ما احنا عايزينها، وما شاء الله تسلم ايدك، ربنا يبارك لك يا رب ويزود في رزقك يا رب. عمل طبعا الرسم الاول بالرصاص. انا حبيت ان انا اجيب لكم الخطوات واحده واحده عشان خاطر تعيشوا معانا اليوم كان عامل ازاي. زي ما قلت لكم هو قعد يرسم الرسمات، كل الرسمات اللي احنا طلبناها منه. صممها الاول بالقلم والرصاص على الحيطه، وبعد كده راح عملها لون فيها واحده واحده. فانا عشان كده جبت لكم خطوات واحده واحده، كل خطوه كنت بصورها لكم مره واتنين وتلاته عشان خاطر تشوفوا الشكل وتشوفوا الفن. بصراحه ربنا يبارك لك. دي الصورة بقى اللي كنت بقول عليها، دي صورتي أنا وأنا صغيرة. كنت قاعدة بقول لجيراني دي صورتي وأنا صغيرة. هي مش صورتي طبعا ولا حاجة، دي بنت أمورة كده عسل، بس أكيد أنا كنت حلوة وأنا صغيرة برضو. كده أنا زي ما قلت أنا اللي في الصورة ديت. الصورة ديت كانت صورتين مختلفتين، كل صورة فيها بنوتة. فأنا كانت عجباني البنوتة ديت في صورة تانية، وكان عاجبني حاجات في صورة تانية. حطيت يعني بدلت حاجات مكان حاجات، وبصراحة طلعها زي ما أنا كنت عايزاها والأحسن كمان. هنا الفوانيس اللي احنا رسمناها، تمام. او مش احنا رسمناها، الفنان عبده هو اللي رسمها. وطبعا ابتدى يلون اهيت، وانا زي ما قلت لكم جايبه لكم خطوه خطوه. ادي الرسمات اهي بعد ما ابتدى يلون فيها جزء جزء. ادي اهو بكار والبنوته الجميله، ماشي. وادي الفانوس، وادي بكار تاني بعد ما نلون له الطاقيه بتاعته. انا لككه. هنا ابتدت الحاجة تظهر بقى شوية لما ابتدت الألوان تتجمع. كل ما بتكتر الألوان أو كل ما بتبدأ نقرب نخلص الألوان الحاجة بتظهر. طبعا الأسانسيرات دي أنا غيرت شكلها لأن شكلها ما كانش عاجبني بسبب الشخبطة اللي الولاد عاملينها. هتشوفوا دلوقتي أنا عملت فيها إيه. وادي الفانوس اللذيذ ده، عاجبني أوي الفانوس ده بصراحة جميل. وادي ابتدى الشباب ساعتها يعملوا في الاسانسيرات. ابتدينا نغطي في الاسانسيرات عشان زي ما قلت لكم الشخبطه اللي كانوا الاطفال عاملينها عليها، قلنا يدي شكل حلو. بصراحه الشباب تعبوا جدا، ربنا يبارك لكم يا رب. وعقبال ما نعمل لاولادكم اللي متجوزين ونعمل لكم في بيوتكم اللي هم لسه ما اتجوزوش. طبعا كان الرسام بيريح شويه عشان خاطر تعب صراحه، ربنا يبارك له. فحب يريح شويه وقالوا الشباب ايه نشتغل احنا طيب وهو يريح. عملوا الاسانسيرات وهتشوفوا دلوقتي هيعملوا ايه كمان. ادي الاسانسيرات، بصوا بقى الشكل مش شكلها بقى حلو كده بذمتكم. ادي الشباب بقى بعد ما خلاص عبده خلص الرسمات. هم بقى حبوا ايه يزينوا السقف كمان. هنا حبينا ان احنا نكتب آية، فراح محمد كاتب لنا حسبي الله ونعم الوكيل. فمش عارفة ليه بيحاسبن فينا محمد. او حاسس بيا محمد ان انا عايزه احاسبن في حد، فراح كتب حسبي الله ونعم الوكيل، ممكن والله. بصوا بقى الفوانيس بعد ما خلصت، انا هوريكم بقى الدور بعد ما خلص، بس برضو ما خلصش لان كانت في كماله لسه ما خلصناهاش. بس انا زي ما قلت لكم انا حبيت كل خطوه اصورها واحده واحده. ادي الفانوس الكبير، عجبني قوي الفانوس ده، كان شكله حلو جدا. وادي الفانوس الصغنن برضو لذيذ كده وجميل، والاولاد فرحوا بيه جدا. شيماء كانت مستخبيه فوق على السلم زي ما انتم شايفينها كده. و... وهنا حطينا على التابلوها مش عارفه اسمها ايه، المكان بتاع السلوك وكده، حطينا عليها برضو شكل كده زيناها اهوت. جبنا اللزقات ديت حلوه جدا فلزقناها على الاماكن ديت. وهنا صوره رسمه الكعبه الجميله جدا. اكتر رسمه بجد كانت قريبه مني وعجباني قوي. وهنا باب شقتنا اهوت، قلت لهم اقفلوا الباب. وادي البنوته اللي انا بقول لكم دي شبهي، بذمتكم مش شبهي؟ الخالق الناطق، انا عسوله كده.
اكيد كنت حلوه وانا صغيره يعني، فدي شبهي يعني. والازاز هنا حبينا نحط عليه رسومات بوجي وطمطم والكبير والكلام ده كله، وحطيت للناس اللي بره عشان الناس اللي بره كمان تشوف، يعني لزقت الرسمه من بره ومن جوه. وادي بكار اهوت بعد ما خلص هوي. وادي اهو محمد وشيماء بيعملوا لكم باي باي، وانا بعمل لكم علامه النصر كده بقى بعد ما خلصنا الدور خالص خالص خالص. فحبيت ان انا اصوره لكم. جبت بقى اليافطات دي زي ما انتم شايفين، حل الكيس وادينا بقشيش ونخلص الفول. انا مش مسؤول، انا لقيته بصراحه في المنشيه رحت شارياه. وهنا جبت الصور برضو بتاعت الكبير والحاجات دي حطيتها على الشقق. وادي عم بكار بيقول لكم هو يا اخواتي. وادي الفوانيس وبوغي وطمطم وكله كله كله كله. وعملنا رسمتين صغيرين كده من تحت شفتهم شكلهم حلو جدا. وزودنا الفوانيس على الحيطة. وبس عملت هنا شجرة على باب شقتنا. وطبعا الكعبة انا وريتها لكم قبل كده. وهنا حطينا بوجي عند محمد. وزي ما شفتم طبعا الاسانسيرات قبل كده وريتها لكم. ايه رأيكم بقى في التزيين بتاعنا؟ يا ترى بقى المسابقة بتاعت العمارة احنا اللي هنكسبها ولا حد تاني اللي هيكسبها؟ عشان انا عملت مسابقة في العمارة قلت لهم اللي هيكسب هياخد الصندوق اللي احنا لمينا فيه الفلوس وهيطلعه لله. ايه رأيكم في الفكرة ديت؟ انا قلت حاجة نكسب بيها ثواب كده واحنا داخلين على شهر مفترج زي دوت. وفي نفس الوقت قلت يعني نزين العمارة تبقى شكلها حلو. يا رب الفيديو يكون عجبكم، ما يكونش بلكت على دماغكم كتير. انا عارفه ان انا لكاكه، بس انا عارفه ان انتوا بتحبوني برضو ولا ايه؟ اوريكم بقى الشقه. قلنا نزين الشقه ولا احنا ملناش نفس يعني؟ حطيت طمطم على الشقه على باب الشقه عندنا. وادي الزينه، ايه رايكم؟ بصوا بقى. طبعا حطيت من يافطات جوه، اشمعنى احنا يعني، بس زودت احنا بقى عندنا. ده هنا حل الكيس. وحطيت بصوا الورق دوت شكله حلو. والانوار جبت حاجات جديده، وعندنا حاجات من السنه اللي فاتت. ووحوي يا وحوي. وصوره جوز اختي الله يرحمه. وكلمه رمضان كريم. وعملت ايه تاني؟ رمضان كريم برضو بس اللي على الورق. وادي الانوار بوريها لكم. ايه رايكم؟ وعلى فكره في ورقه مكتوبه عليها ما اكلتش رز، بس مش عارفه هتظهر في الفيديو ولا لا. استنى تقريبا انا كنت هحاول اجيبها لكم، مش عارفه بقى ظهرت ولا لا. دوت حلو يا حلو. واقوت اهيت ما اكلتش رز تحت رمضان كريم. كل سنه وانتم طيبين، ويا رب الفيديو يكون عجبكم، ويا رب فيديوهاتي تكون بتعجبكم. زي ما شفتوا زينا العماره بتاعتنا ازاي، وكمان زينا البيت. هو احنا ملناش نفس ولا ايه؟ طبعا انا ما كنتش بزين لوحدي، انا كنت بزين انا والشباب اللي انتوا شفتوهم. ربنا يبارك لهم يا رب كده، وعقبال ما يعملوا في بيوتهم اللي لسه ما اتجوزوش، واللي اتجوزوا عقبال ما يعملوا لاولادهم. يا رب الفيديو بتاعنا يكون عجبكم، ويا رب فيديوهاتنا كلها تكون بتعجبكم. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد من فيديوهاتنا. باي باي. ودول الشباب اللي اشتركوا في الزينة. كل سنة وانتم طيبين ومتشكرة جدا، ويا رب يجعلوا شهر كريم علينا وعليكم. السلام عليكم.